المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا شكر لله شكرا نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن حبيبي وحبيبكم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما رحل الحبيب صلى الله عليه وسلم عن هذه الدنيا إلا وقد تركنا جميعا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها والعياذ بالله إلا هالك. فاللهم بلغه صلاتنا وتسليمنا في يومنا هذا أجمعين، واللهم اجعل الصلاة والتسليم عليه زادنا طعامنا غذاءنا شرابنا يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين يا الله. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعل منازل المسلمين منازل سعادة وبيوتهم بيوت رحمة. اللهم إني أسألك باسمك الأكرم يا كريم يا الله أن تجعل منازل من حضر منازل سعادة وبيوتهم بيوت رفق وخير. اللهم اصلح لهم الولد واصلح لهم البنت واجعلهم صالحين مهتدين أينما كانوا. أحباب الكرام، توطئة قبل أن أبدأ حتى تفهمونني وتفهمون مرادي. لما قلنا في بيتنا حب ما كنت أقصد والله ذاك الذي جنن ليلى وأتعب قيس، أو جنن قيس وأتعب ليلى، ما كنت أقصده، ولا كنت أقصد ذاك الذي شرد كثير وأتعب عزه، لا والله، إنما أقصد ذلك السيل العاطفي الذي يدخل المنازل عبر عنه القرآن مودة ورحمة، وعبر عنه النبي صلى الله عليه وسلم رفقا. دخل منزلا فأحياه، خرج من منزل فأماته. هذا الذي نريد أن نعيشه هذه الليلة علنا نبلغ. أحباب الكرام، هذه السلاسل في الأسر كان ينبغي أن تكون من سنوات طوال جدا قبل أن تأتي هذه التكنولوجيا، حتى إذا جاءت التكنولوجيا كنا قد طعمنا وأصبحنا محصنين فندخل فيها ولا نخاف منها أبدا، لكن لا زال معنا خير والأمة فيها خير. لذلك نقول أيها الكرام، التوطئة تقول إن الصينيون القدامى لما أرادوا أن يعيشوا في أمن وأمان بنوا سور الصين العظيم وأنفقوا فيه من الأموال وأنفقوا فيه من الوقت حتى انتهوا منه تماما. فلما انتهوا منه وغلقت الأبواب داهمهم العدو 3 مرات وكسر شوكتهم، ما صعد جدارا ولا فتح في الأرض نفقا، إنما رشى الحارس رشوة ففتح الباب فدخل فأهلكهم. اهتموا بالجدار وما اهتموا بالرجال. إن الاهتمام بالرجال أحلى وأغلى من أن تهتم بجدار. لذلك نسوا الرجال فكانت مدخل، والرجال هؤلاء لا يخرجون إلا من أسر، فإذا كانت الأسرة جميلة أنتجت رجالا صادقين. لذلك أيها الناس، يقول المستشرقون: إذا أردت أن تهدم حضارة أمة معينة فابدأ ب3. ابدأ بالمرأة فاهدمها حتى لا تعترف أبداً إنها ربة بيت وتخرج إلى الطرقات، وابدأ بالمعلم فاهدمه حتى لا يعرف الطالب قدره أبداً، وابدأ بالعلماء فاهدمهم حتى لا يكون للناس مرجعية أبداً ولا يثقون فيهم. فبدأوا بالمرأة وأخرجوها حتى لا يكون سعادتها في بيتها ولا مع زوجها ولا تربي أبنائها. ثم أيضاً بدأوا بعد ذلك بالمعلم، فالمعلم يشكو ويئن ليله ونهاره. ثم بدأوا بعد ذلك بالرجال العلماء. واختيار هؤلاء اختيار خبيث ودقيق جدا في غفلة منا، اختيار دقيق جدا. لما اختاروا المرأة عرفوا أن يختارون، ولما اختاروا المعلم عرفوا ما يختارون، ولما اختاروا العلماء عرفوا، بل اختاروا من العلماء صفوة الصفوة، لأنهم لا يأخذون العلماء كلهم قاطبة، إنما اختيار. فاختاروا من الصحابة أبا هريرة، واختاروا من العلماء البخاري. إن هدم أبا هريرة هدم السنة كلها بأكملها، وهدم الإمام البخاري هدم الصحيح كله بأكمله. لذلك انظر لدقة الاختيار. طيب، كان هناك أقران، لماذا ما اخترتم أبا الدرداء؟ لماذا ما اخترتم الدارقطني، الإمام الدارقطني، رغم أن الإمام الدارقطني كان ذكياً ذكاء خارقاً؟ يقول الإمام الدارقطني في العراق: لا يحلم أحد أن يكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا حي.
معنى أنه قد ضبطها ضبطا، لكنهم يريدون الإمام البخاري. لذلك نقول يا كرام، إن الكلام أظن أن لا نحتاج كثيرا منه، لكن نحتاج إلى العمل. فإذا خرجنا من هذه الأماكن وسمعنا لكننا لم نعمل ما فعلنا شيئا أبدا، خاصة في مجال الأبناء والمنازل هذه التي تنتج. تخيلوا أن رجلا عكف عكوفا كاملا على فقه الحج فحفظه عن ظهر قلب بمسائله كلها، لكنه ما حج ولا دخل مكة المكرمة، فما ينفعه علمه هذا. لكن لو حج فطبق عرف. لذلك نقول إذا الإنسان يسمع فقط ثم لا يذهب إلى الأسرة فيعدل ولو شيئا يسيرا مما سمع، فإن الأسرة ستبقى كما هي لا يخرج منها إلا خسرانا. أحباب الكرام، عندما نخرج في الطرقات أنا وأنتم ونذهب إلى المساجد أو إلى الأسواق، نذهب إلى أعمالنا إلى أي مكان شئت، إنك تنظر في الناس وتحكم عليهم تماما أن في أمة محمد أزمة في الأخلاق عالية، مشاهدة تماما. لا يستطيع أحد أن يحتمل أحدا في الطريق، لا كبيرا ولا صغير، ما أكاد أحد يحترم أحد لا كبيرا ولا صغير إلا من رحم الله. هذه الأزمة الموجودة في الطرقات من أين أتت؟ من الذين قاموا بالأزمة هذه؟ ألستم إذا رأيتم شابا جميلا أنيقا محترما مؤدبا تخاطبتم معه، عرفتم فن الكلام معه، عرفتم الخطاب، حلاوة منطقه، حكمتم عليه أن هذا الشاب تربى أين؟ تربى في حضن والدين اثنين في منزل. وإذا رأيتم آخر لا يحترم أحدا قط ولا يعرف حق الطريق، ليس بنظيف ولا يقدر الناس، قلتم أن هذا الشاب لم يتربى أين؟ في أسرة. لذلك أيها الكرام، نريد أن نعلن هذا الحب الذي أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم في الأسرة. ليس فقط الأب والأم أو الزوج والزوجة يعيشان حبا كاملا يتبادلانه رومانسية، لا، ليس هذا مطلوبنا، بل لا بد الجميع كلهم أن يكونون يدا واحدة، وأن يغشاهم هذا الرفق كله بأكمله، وأن تكون المودة والرحمة معهم، حتى ننتج جيلا إذا خرج للطرقات كان جيلا محترما، وننتج جيلا إذا مسك الأمور كان جيلا صادقا. كل هذا لا يخرج إلا من المنازل. لذلك عدد المشاغبين كثر، لا تنظر من أين أتوا، ليسوا غرباء علينا، ما جاءوا من مدينة أخرى ولا من كوكب آخر، إنما هم خرجوا من المنازل، فتحوا الأبواب وخرجوا يعبرون عما في المنازل. لذلك كنا نقول للأبناء أنتم سفراء منازل، لا بد أن تكونوا سفيرا جيدا لهذا المنزل. فإذا رأيت الشاب الجميل الأنيق المؤدب قلت خلفه والد جميل أنيق مؤدب مثله، لكن إذا رأيت ذلك حكمت على الأسرة في غير ذلك، ويظلم الشباب كثيرا أسرهم. لذلك نقول حتى نقرب هذه الصورة تقريبا أكثر، تخيلوا سفينتين اثنتين قد رست في بحر لجي متلاطم الأمواج، في كل سفينة عائلة، السفينة منزلي والبحر المتلاطم الدنيا التي نعيش فيها، وقائد السفينة أنا، ومساعد القائد زوجتي، والذين معي كلهم أبنائي وبناتي. هل سأنجو بهذه السفينة في ذاك البحر المتلاطم؟ هل سأوصلها إلى بر الأمان؟ بر الأمان أني يدخلهم جنة بأمر الله ورحمة عرضها كعرض السماوات والأرض. أما قال المولى عز وجل يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. هذا أمر من الله أن تقي كل من معك تلك النار، فإذا وقيتهم وجعلت لهم وقاية من هذه النار كانوا أين؟ بأمر الله في الجنة معك، ودخلوا جنانا وأصبحوا معك لأنك أنت قدتها قيادة جميلة. لذلك سفينتان في بحر ننظر إليها، واحدة مستقرة قائدها رائع جدا، بجواره أيضا المساعد، ما اختلفوا على دفة السفينة، القائد يريدها شرقا والمساعد يريدها غربا، كلهم على خطة واحدة متفقون. القائد يقودها لكنه مهتم بالركاب كلهم، يتفقدهم عن بكرة أبيهم، من السعيد منهم من المريض منهم، لأنه يريد هذه السفينة أن تصل كلها سالمة. أما في الجانب الآخر
لكن هناك سفينة قائدها غائب، تولت القيادة امرأة لا تجيدها أبدا، تخبطت، الذين فيها كلهم مشاغبون، ما استطاعت أن تصل. هذه السفينة إما أن يصيبها حادث في عرض البحر فتسقط ويغرق كل من فيها، ويكون مصيرهم والعياذ بالله إلى النار، لأنهم فرطوا تفريطا شديدا. أي السفينتين نحن؟ أي المنازل نحن؟ هل نحن منازل سعداء؟ منازل هذه تكون بإذن الله في جنة عرضها كعرض السماوات والأرض، أو تلك المنازل التي هم وغم نعوذ بالله؟ لا، أنا أريد أن أكون من المنزل الأول وأنتم تريدون ذلك. لكن أيها الكرام، ليست بالتمني، إنما هي أفعال لا بد أن يفعلها الإنسان. إن رب الأسرة هذا القائد عليه حمل عظيم جدا، والأمانة كلها معلقة في رقبته. لذلك يقول حبيبكم صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. فإذا استشعرت أنت الآن أنك راع مسؤول عن هذه السفينة، ما تنام حتى تنظر إليها من جميع أطرافها، فإن وجدت في السفينة شيئا يسيرا جدا من السوس يريد أن ينخرها، عالجته مباشرة حتى لا تغرق. لماذا؟ قال: لأن كل من فيها أمانة في عنقي، أريد أن أوصلهم إلى بر السلام. هذا هو منزلي وأنا المسؤول عنه، أنا الذي لا بد أن أبث فيه سعادة، أنا الذي لا بد أن أغطي الجميع، لأن الأمانة في عنقي أنا، سأواجه مولاي ربي بها، سيسألني عن كبيرهم وصغيرهم ماذا فعلت، سيسألني عن صدقي وعن تفريطي. لذلك أيها الكرام، لا بد من أشياء عملية. إن النظريات اليوم لا تسمن ولا تغني من جوع. كثير من العلماء حضروا درجات عليا من الماجستير والدكتوراه في التربية، لكنهم ما طبقوا على أبنائهم فيها ولا بندا واحدا، لأنهم اختاروا طرقا أخرى. وأنا أقول لكم: ليس لكم إلا طريقا واحد، هو محمد صلى الله عليه وسلم، وهو الطريق الأمثل والأكمل والأفضل. إن الذين يقرؤون الكتب المترجمة هؤلاء يصطادون صيدا يسيرا، حكمة ضالة تنفعه ربما، لكن تطبيقها على المنازل أمر محال، لأنها نتاج بشر عادي يصيب ويخطئ، لكن نتاج معصوم يأتيه الأمر من السماوات العلى. هذا هو الذي لا بد أن يكون. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. الأسوة الحسنة هذه ميادين لا بد أن تكون عملية في المنازل. التقى زوج وزوجة على كتاب الله وعلى سنة رسول الله بعقد كتبوه وتعاهدوا عليه. من ينقض هذا العهد؟ أليس الله قد أخبرنا: يا أيها الذين أوفوا بالعهود؟ هذا عهد قد كتبناه ومضينا عليه. اختارها اختيارا، ليست عشوائية، اختيارا. إن الدين هذا ينصحك أن تختار اختيارا. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: فاظفر بذات الدين تربت يداك. معنا هناك عدة اختيارات تنكح المرأة من أجلها، لكن أجمل الخيار أن تختار ذات الدين، امسك بها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. لماذا ذات الدين تربت يداك؟ قال: لأن ذات الدين هي المزرعة الصالحة للنتاج القادم، هي التي تعرف كلام ربها، هي التي تسمع قول نبيها، هي التي تصلح محضنا يحضن فيه الأولاد، هي التي تصلح كزوجة. لكن مشكلتنا أيها الكرام أن زواجنا عشوائي، واختيارنا ربما يكون أيضا عشوائي. هذه الأمة أمة عجيبة نزل عليها اقرأ، لكنها أمة غير قارئة، ثم تريد بعد ذلك أن تصنع معجزات. كثيرا من الناس ما قرأوا في التربية بندا واحدا ولا أتعبوا أنفسهم في شيء، أريد أن يخرج مثالا رائعا جدا يصنع شيئا من لا شيء، وهذا أمر محال. والله إني أعجب من صحابة رسول الله، لو أكثرنا من قراءة سير الرجال لو عجبنا بالرجال. ولا يقوم الرجال إلا رجال، ولا يصنع الرجال بأمر الله إلا رجال. فإذا قرأت محمد بن إسماعيل البخاري أخذت تبحر مع هذا الشيخ الجليل، أثر البخاري فيك، جعل لك صبرا كصبره،
صبرت على المسائل كما صبر، رحلت في طلب العلم كما رحل، لأنه رجل وأنت رجل. لكن مشكلتنا اليوم في المقارنة أن التوافه يأتون فيقولون هم رجال ونحن رجال، هم رجال ونحن رجال. إن كانوا يقصدون الجنس والنوع فصدقوا، وإن كانوا يقصدون الهمم فكذبوا، لأن همم الرجال الأوائل ليست كهمم هؤلاء. والدليل أننا لا زلنا إلى يومنا هذا عيال نتطفل عليهم في علمهم، لا زلنا نتربى بتربيتهم هم. بالله ما تعجبون منا نحن الآن نقرأ القرآن مكتوب مطبوع بماء الذهب أجمل نسخة، لكن ما نكاد نستوعب منه كثير. ويقرأ الصحابي من على كتف بعير ويفهم أشد الفهم. هذه غرابة جدا. لذلك نقول أيها الكرام، إذا أردتم السعادة الحقيقية في الزوج والزوجة وفي الأبناء فلا يدور في منزلك إلا قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم. إن أناس يريدون أن يبحثون عن حل لهذه المشاكل الأسرية فيبحثون هنا وهناك. لا، ابحث في كتاب الله، اقرأ، لكن اقرأ قراءة الفاهم. الله قال ورتل القرآن ترتيلا، لكن أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. لو تدبرنا هذا القرآن فقط. لكن لسنا نقرأ كأصحاب رسول الله. تعرفون الصحابة كيف يقرؤون؟ 4 ما يتجاوزونها أبدا. طيب لماذا؟ قالوا نفهمها أولا، هي نزلت من السماء لها أسرار، لا بد أن نفهم هذه الأسرار، فإذا فهمناها وعرفناها وحفظناها طبقناها فلا نتجاوزها أبدا. نحن مشكلتنا ليست هكذا. يبدأ الإنسان من ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه، وعقله مشغول متى يصل قل أعوذ برب الناس فقط ليختم، ليقال ختمت. الحسنة ب10 أمثالها، نعم، لكن كم فهمت؟ لذلك تعالوا نبني سعادة المنازل الآن. من عاش في منزله ليس عنده سعادة فلينظر إلى الآن أين التفريط حتى نعيدها من جديد. بناؤها سهل جدا، رغم أن اليوم عصر التكنولوجيا يقولون عصر، لكن والله إن بناءها سهل جدا. تعالوا نبنيها ب3 آيات. هذه ال3 الآيات موجودة في كتاب الله وقرأتموها كثير، لكن من الذي وقف عندها ينظر فيها وفي أفعالها كيف تغير هذه ال3 الآيات العباد؟ هذه ال3 أنا أجزم إن كانت معي في منزلي إن السعادة كلها معي. والله ما تسمع قبيحة واحدة ولا مفردة واحدة سيئة، ما تخالفك زوجتك أبدا ولا تخالفها أنت أبدا، ولا يحدث بينكم شغب. والله لو دخلت هذه ال3 الآيات المنازل لكانت نسبة الطلاق في العالم 0. ما يطلق رجل زوجته أبدا، لأن هذه ال3 الآيات معنا. تعرفون ال3 الآيات هذه لو دخلت المدارس والله لا حب الطلاب المعلمين حبا جما. تعرفون ال3 الآيات هذه لو كانت معنا في الطرقات ما اختلفتنا. تعرفون ال3 الآيات لو مع الجار ومعي ما اختلفت أنا وجاري أبدا، لكنها مكتوبة في المصحف نقرأها بين أذان وإقامة، فإذا غادرنا الباب نسيناها. تعالوا نقول هكذا ونجربها. ترى الأولى في الإسراء يقول المولى سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدو مبين. واضحة وموجودة، لكن من الذي وقف يقول ماذا تعني؟ قل لعبادي يا محمد، قل لعبادي. من هم عباد الله؟ فكر فيها قليلا هكذا. أنا منهم وأنت منهم، زوجتي في المنزل منهم، ولدي منهم، ابنتي منهم، أليسوا كلهم من العباد؟ هنا أمر قل لعبادي، إذن أنا لا بد أن أمتثل وأعرف معنى الآية. طيب ماذا تريد يا مولاي؟ أنا عبدك، أنا موجود بين يديك. قل لعبادي يقولوا التي هي أحسن. قل لعبادي يقولوا فقط التي هي أحسن، لا يتعلموا إلا هي. ما هي التي هي أحسن؟
كلمة جميلة، مفردة رائعة، ابتسامة عريضة، هدية جميلة، أظنها سهلة جدا. طيب لماذا يا ربي نقول التي أحسن؟ قال إن الشيطان ينزغ بينهم. ينزغ بينهم في ماذا؟ قال في المخفي، في التي هي أسوأ، في التقدير. لذلك قال قل لعبادي يقول التي أحسن. تعرفون أن الشيطان هذا العدو اللدود مهما أوتي من قوة لن يستطيع أن ينزغ في التي هي أحسن أبدا، ما يستطيع. لذلك الله قال وقل لعبادي يقول التي هي أحسن. اعطونا من الأطفال الصغار ما شئتم، ودعونا نقول له 100 كلمة من التي هي أحسن. ما أحسنك، ما أروعك، ما أنظفك، أنت ولد ذكي، أنت ولد رائع، أنت ولد جيد، أنت ولد ما شاء الله تبارك الله. 100 يغضب من واحدة من هذه. طيب تعرفون لماذا ما غضب؟ لأن الشيطان ما نزغ فيها ولا استطاع لها أبدا. طيب دعوني أقول نصف كلمة فقط صغيرة له سيئة، يغضب ولا ما يغضب؟ طيب لماذا؟ قال نزغ فيها الشيطان. لذلك يقول الله وقل لعبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدو مبين. لكن مش الأمة قرأت الآية ثم عكست فقدمت التي هي أسوأ وتركت التي هي أحسن، فشب الخلاف. من الذي تزوج وجلس مع زوجته شابا صغيرا أراد أن يتزوج وقال له والده تعال أعطيك هدية، أهديك هدية، خذ. إذا جلست مع زوجتك في الليلة الأولى لبناء أسرة سعيدة جميلة رائعة قل لها أنت أمة وأنا عبد لله، والله يقول وقل لعبادي لي أنا وأنت، يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدو مبين. أعاهدك ما أقول إلا التي هي أحسن، وتعاهدني ما تقول إلا التي هي أحسن. لن يلج الشيطان لنا بيتا أبدا. وما زالت مفردات كل يوم وأنا أتفنن فيها وأبحث عن مفردة جميلة. لماذا؟ لأنها من التي هي أحسن ينشأ البيت سليما جميلا. زد عليه لو أن كل من في البيت يراقبون وينظرون ويستمعون لكل هذه المفردات الرائعة الجميلة تلقى بين أيديهم، فيسألونك سؤال لماذا هذه المفردات؟ قال لأن الله أمر بها. ألسنا في غفلة عن هذه الآية تماما حتى نسينا السعادة؟ إن المرأة التي تعرف هذه الآية معرفة تامة لا تخالف، والرجل الذي يعرفها معرفة تامة لا يخالف. خذوا رجلا قال أنا طلقت زوجتي، لأن المطلقون كثر ونسبة الطلاق في المملكة عالية. اسأل أي شخص قل لماذا طلقتها؟ قالت كذا فقلت كذا، ثم قالت كذا فقلت كذا. تعالوا نزل قالت وقلت في أي ميزان؟ هل هي من التي أحسن أو من التي أسوأ؟ وإذا بها كلها من التي أسوأ. طيب لماذا خالفتم منطوق الآية؟ لماذا قال المولى عز وجل لكم وقل لعبادي يقول التي أحسن ثم تجاوزتموها أنتم واستخدمتم التي هي أسوأ فشب بينكم هذا فافترقتم؟ لماذا اضطربت سفينتكم؟ لماذا لعبت بكم الأمواج؟ لماذا؟ قال لأنكم نسيتم الجملة المفردة الجميلة. ألسنا هكذا مظلومين أو ظالمين في آن واحد؟ والله إن أبناءنا في المنازل يفرحون بالتي هي أحسن كما فرح جيل محمد صلى الله عليه وسلم بالتي هي أحسن. وإذا درست جيل محمد صلى الله عليه وسلم والنبي صلى الله عليه وسلم معهم في المفردات كلها جمعتها جمعا وأحصيتها إحصاء وجدت أن كلها تدور تماما في التي هي أحسن. طيب هب واحدة من التي أسوأ خرجت، وقد خرجت. أليس قال لبلال يا ابن السوداء؟ قالها يا ابن السوداء من التي هي أحسن ولا أسوأ؟ أسوأ. كيف عالجها النبي صلى الله عليه وسلم؟ عيرته بأمه أنت امرئ فيك جاهلية. رده صلى الله عليه وسلم هناك وراء. والصحابة يخافون من الجاهلية خوف شديد. لماذا؟ لأن الجاهلية مر لا تطاق أبدا، يعرفون عبادة أصنام، أكل ربا، فاحشة، زنا، خمر، كل هذا العالم ما يريدون، أنقذنا الله منه. ولذلك لما أخطأ الخطأ رد قال فيك من البقايا هذيك، أنت امرئ فيك جاهلية، أصححها. وضع خده على الأرض قال لا أرفعه حتى يطأه ابن السوداء بقدمه حتى تذهب تلك الجاهلية من هذا الدماغ.
وقل لعبادي يقول التي أحسن. لا تسرون هذه الليلة إلا بها. افتحوا المنازل وادخلوا قولوا معنا آيات. قل لعبادي يقول التي أحسن حتى تسعدوا. حبيبكم صلى الله عليه وسلم نزلت عليه، والله ما أعذب من محمد صلى الله عليه وسلم كلاما. لكن المشكلة العظمى من الذي يعرف محمد صلى الله عليه وسلم؟ أما قلت لكم أننا نريد أن نبني أشياء بلا شيء. إذا سألت الأبناء في المراحل العليا من هو محمد صلى الله عليه وسلم انسب لنا النبي، ما يستطيعون، يقفون. هو محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، وقف. طيب بعدها إذا أنت ما تعرف نسب نبيك كيف تعرفه صلى الله عليه وسلم؟ تريد أن تقول لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أنا أريد منزلي أن يكون كله سعادة كمنزل محمد صلى الله عليه وسلم، مع خديجة، مع عائشة، مع أم سلمة، مع أي امرأة من نساء النبي صلى الله عليه وسلم. لكني لا أعرف خديجة ولا أعرف عائشة ولا أم سلمة ولا أعرف حتى النبي صلى الله عليه وسلم إلا اسما شغلني شاغل عن حبيبي صلى الله عليه وسلم. ما قرأت يوما كتابا، ما رأيت يوما صفحة، ما امتلأ فؤادي من حبيبي، ما ابتهجت بسيرته صلى الله عليه وسلم، ثم أريد أن يكون لي أسوة حسنة. هذا شيء لا شيء، لن يكون، محال. كالذي يسأل الله سبحانه وتعالى يرزقه أبناء صالحين ثم لا يتزوج، من أين يتوب؟ أنت تريد أن يكون النبي صلى الله عليه وسلم قدوة حسنة وأنت ما عرفته، ظالم في حق محمد صلى الله عليه وسلم. لذلك نقول كتاب السير لابد أن يكون أس من أساس المنازل يتفنن فيه الجميع في قراءته حتى يعرفون محمد. ترى المرأة هذه لو قرأت سيرة خديجة وقرأت سيرة عائشة أم المؤمنين، لذلك كثير من الناس يقول إن زوجتي عندها غيرة شديدة. طيب مر بها على أم المؤمنين عائشة وانظر لغيرة عائشة رضي الله عنها، وانظر كيف عالجها المصطفى صلى الله عليه وسلم. لكنه ما يعرف هذا إلا أن يذهب يسأل مستشارا، يسأل إنسان ربما أجابه وربما لا. لذلك البيوت لا تبنى على وهم، إنما تبنى على حقائق، والحقائق أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء بها من السماوات العلى، استمسك بها. عليكم بسنتي، يقوله صلى الله عليه وسلم. أي سنة يا رسول الله؟ أنا أريد أن أقول لكني لا أعرفها. إذن تعلمها، أنتم أمة اقرأ. خذوا معكم كتب المصطفى صلى الله عليه وسلم، اسهروا عليها، اجلسوا معها حتى يعرف الابن من هو رسول الله، وتعرف المرأة من هو رسول الله، ويعرفون وقع الآية وقل لعبادي يقول التي أحسن. كم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم من التي هي أسوأ؟ أليست كثير جدا؟ كما يفعلون معنا الآن في الطرقات. ربما يقول إنسان في الطريق لك كلمة سيئة بسبب احتكاك بسيط أو حتى بسبب شيء وهمي، كما قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم أنه ساحر وأنه كاهن وأنه كذاب. لكن النبي صلى الله عليه وسلم بخلقه العالي ما رد من هذا الكلام شيئا، إنما كان صلى الله عليه وسلم يدفعهم بالتي هي أحسن، لكن ما تعلمنا ندفع بالتي هي أحسن. لذلك نقول يا كرام، نخبر الرجال سبب تعاسة المنازل البعد عن كتاب الله وعدم فهمه فهما كاملا، والبعد عن سنة الرسول صلى الله عليه وسلم، وعدم قراءته وعدم المعرفة بما حدث منه صلى الله عليه وسلم. اضطربت السفينة الثانية وكادت أن تهلك، أما السفينة الأولى مستقرة. لماذا؟ قال لأنهم يفهمون القرآن، يقرؤون ثم يشرحون القراءة التي قرأوا، ثم يسمعون كلام الحبيب صلى الله عليه وسلم، ثم يشرح الأب ماذا قال الحبيب صلى الله عليه وسلم. وإذا بالزوجة ما تختار من الكلام إلا أعذبه، ولا من المفردات إلا أحسنها، وإذا بالزوج أيضا ما يختار إلا الكلمة الجميلة. تعرفون النبي صلى الله عليه وسلم لما دخل على أم المؤمنين مصدوع الرأس صلى الله عليه وسلم، فقال لها وراسه، قال بل أنا وراسه. تبادل للحب العظيم، كل منهم يشكو. انظر لجمال الكلمات، ما أجملها وما أحسنها. لماذا؟ لأنه محمد سيد البشر. لذلك يا كرام يا أحباب، والله لن ينقذنا بمنازلنا الكلام فقط، إلا أن ندخل صدق محمد صلى الله عليه وسلم، ثم نلج منازلنا بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلنا ونهارنا. عند ذلك ستكونون سعداء. الذي يعاني معاناة شديدة في منزله يجلس جلسة صدق في زاوية هكذا، ثم ينظر هذه المعاناة ما أصلها، هل هي معاناة صادقة أو معاناة زائفة؟ إن المعاناة الكثر زائفة كلها ليست صادقة. فإذا نظر في المعاناة حللها وعرف ماهيتها، ثم عرف أن التقصير منه هو أو منها هي في فهم كتاب الله، أو في منهم اثنان في فهم سنة النبي صلى الله عليه وسلم.
لذلك نقول الزوجة التي لا يدور معها كتاب الله شقية، والزوج الذي لا يدور معه كتاب الله شقي. هذه الآية ألا تحل كل القضايا بنظركم؟ والله كل شيء في المنزل، كل شيء، حتى مع الولد فلذة الكبد. ترى الولد نتاج هذا فلذة الكبد، إن لم يسمع منك كلاما جيدا رائعا من التي يحسن ما ساكنك إلا اضطرارا فقط. لذلك تجد الأبناء إذا أنهى المرحلة الثانوية وبدأ يسجل في الجامعات اختار أبعد الجامعات، تبوك وهو من أهل أبها. طيب لماذا تريد في الجامعة؟ قال أريد أن أذهب بعيدا جدا، كأنه يتعوذ بالله من نار تلظى. لا، هذا ليس بصحيح. إن لم يجد الولد وإن لم تجد البنت مأوى تأوى إليه وحضن جميل كمحمد صلى الله عليه وسلم، والله ظهر الفساد في البر والأرض، ظهر الفساد في كل مكان حتى في البحر. خرجوا إلى الطرقات كلهم تائهين لا يفهمون شيئا. تعرفون ماذا يفعل الحبيب صلى الله عليه وسلم حتى يلم شعث هذه الأمة في زمنه؟ كانت مهمة الرسول صلى الله عليه وسلم صعبة، ليست كمهمتي أنا وأنت، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أرسل إلى أعراب وإلى كفار في الأساس، وأعراب والأعرابي غليظ كبد ما يستوعب المعلومة مباشرة، ومع ذلك غيرهم صلى الله عليه وسلم كلهم عن بكرة أبيهم. ونحن مدنيون بطبعنا رقاق القلوب، ومع ذلك التغير فينا ليس قوي، لأن كل ما نقوله نظري والعملي ليس بصحيح. يا أحباب، العاطفة هذه الدفاقة في المنازل نور كامل، وهي من التي هي أحسن. إذا قال الرجل لزوجته كلمات جميلات رائعات اختيارا فرحت بها الزوجة وطارت بها في الآفاق، خدعوها بقولهم حسناء والغواني يغرهن الثناء. إن المرأة لا تريد شيئا، إنما تريد حبا وإعجابا فقط لا غير، وهذا أمر سهل ليس بالصعب. لكن الرجال ربما لا يعرفون معنى المفردة أو ربما يتشددون في المفردة. ما دام أن المرأة قد أخبرنا النبي صلى الله عليه وسلم عنهن أنها يرضيها شيئا من المفردات، ما المانع؟ ولا سيما زوجتك حلالك، لا بد أن تقول هذه المفردات حتى تعيش الأسرة أسرة جميلة. يعيش الرجل وزوجته تحت ظل بيت واحد، فإن كان موفقا أدخل معها كتاب الله وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم، ثم يأتي بعد ذلك الأبناء يتسلسلون واحدا تلو الآخر، فيسميه اسما حسنا ويؤذن في أذنه ويعطيه حقوقه بالكامل، لكنه يعيش معه في ظل هذه الرحمة. أنا لا أتي الآيتان الأخرتان معي لكني سأنتظر عليها قليل. يأتي هؤلاء الأطفال الصغار ينظر إليك بعينين اثنتين، ما عرف إلا أنت ولا رأى إلا أنت. هاتان العينان ستبقى تراقبك العمر كله، لن تغفل عنك أبدا، سواء كانت ذكرا أو أنثى، ينظر إليك بها يراقبك، فلذلك يعيش معك صغيرا. طيب ماذا أفعل أنا بهذا الطفل الصغير؟ أريده أن يعيش سعيدا ويكون من السعداء، أريد أن أربيه تربية صادقة صالحة. أولا لا بد أن يكون في المنزل رحمة. والله يا كرام، المولى عز وجل قال للنبي صلى الله عليه وسلم: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فبما رحمة يعني فبرحمة من الله لنت لهم. هذه الرحمة التي وسعت الجن والإنس، هذه الرحمة اللي من النبي صلى الله عليه وسلم رحم بها أصحابه وأتباعه، هي التي جعلهم يقربون ويأتون إلى النبي صلى الله عليه وسلم. ولو كان النبي صلى الله عليه وسلم في دعوته فظا غليظ القلب ما سكن أحدا جواره، لانفضوا من حولك. طيب نحن نمثل دعوتنا الآن ونمثل أسرة. طيب كيف نبني الأسرة بلا هذه الرحمة؟ كيف تكون؟ محال جدا. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم لما عرفوا الناس كلهم والأتباع هذه الرحمة في قلبه ما خافوه صلى الله عليه وسلم، أقبلوا عليه بكل كبيرة وصغيرة. بالله عليكم، ما الذي جعل الشاب يدفع إلى النبي صلى الله عليه وسلم دفعا ويدخل إلى المسجد يتخطى الصفوف ويقول للحبيب صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله إذن لي في الزنا؟ لماذا وجه هذا السؤال للنبي صلى الله عليه وسلم؟ لأنه يعلم أن في قلب النبي صلى الله عليه وسلم رحمة تسعه وتسع السؤال.
ولذلك قال له النبي صلى الله عليه وسلم اجلس، وأخذ صلى الله عليه وسلم يحاوره محاورة جميلة: ترضاه لأمك، ترضاه لخالتك، ترضاه لعمتك، ترضاه لأختك؟ والشاب يقول: لا، بأبي أنت وأمي يا رسول الله. ثم مسح صلى الله عليه وسلم صدره وقال: اللهم حسن فرجه وطهر قلبه. قال: فخرجت والله إن الزنا أبغض شيء إلى قلبي. كيف حلت هذه المسألة؟ نحن الآن يكتشف الرجل أن ابنه فقط يغازل أو يتكلف لا ما عرفنا نحلها أبدا، نحلها بطريقة غريبة جدا جدا. يقول له: تغازل؟ والله لا أوريك شيء ما شفته في حياتك. طيب تعالوا نشوف الشيء اللي ما شفناه في حياتنا. امسك جوجل وقول شيء ما قد شفناه في حياتنا، خليه يطلعها لك. والله ما تجدها. أنا جربتها أنا مع ابنتي الصغيرة، عندي بنت صغيرة حفظها الله وحفظ بناتكم. لما كان أبي رحمه الله يقول لي: والله لا أوريك شيء ما شفته، أتدثر تحت البطانية وأنا أرتجف، لأنني في زمن عدم التكنولوجيا جبان. قلت مرة أجربها مع ابنتي، فعلت فعلا. قلت: والله لا أوريك شيء ما شفتيه في حياتك. قالت: شو أبغى أشوفه فين هو؟ معناها إيش؟ أسلوب فاشل لا يصلح أبدا. طيب ما الأمثل؟ تعال اجلس ونفتح قناة الحوار ونفتح باب المواصلة. يا بني، ترضى هذه المغازلة لأختك؟ ترضاها لأمك؟ ترضاها لخالتك؟ ترضاها لعمتك؟ وهو يقول: لا لا، فإن الناس لا يرضونها لأهلهم. يمسح صدره وادعو الله سبحانه أن يحصنه. هنا تكون حللت القضية بالكامل. من الذي علمك الحل؟ هو محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه معك في المنزل. لكن إذا كان معك عصبية قبيلية غير محمد صلى الله عليه وسلم فإنك لن تحل إلا بهراوة، والهراوة لا تحل، إنما توجع وتؤلم وتصبح القضية معقدة أكثر. محمد صلى الله عليه وسلم أعطانا كل شيء لكننا نسينا أو تناسينا. الصحابة يقولون: سمعنا وأطعنا، ونحن نقول: سمعنا نسينا، أو غلبتنا حلاوة الدنيا أن نقوم بكل هذه الأشياء. أحباب الكرام، إن الأب المثال الصادق ينتج أمثلة صادقة رائعة. يشتكي كثير من الآباء يقول: ابني كذابا لا يصدق أبدا، فتسأله: أنت كيف أنت في الصدق؟ قال: والله أن نجيبها بعض الأحيان تجيبها، إذن خلاص انتهت تماما. المثال مخدوش ليس رائع. أما محمد صلى الله عليه وسلم فاسأل من شئت، والله ما كذب كذبة واحدة. فإذا أمر الناس أن يكونوا صادقين صدقوا، ولو قطعوا وقرضوا بالمقاريض، لأن المثال الذي كان أمامهم صادق. إذا أردت أن يكون ابنك أمينا فاخبروا أن محمد صلى الله عليه وسلم كانوا يسمونه صادق أمين، وكن أنت المثال الرائع. أما قلت قبل قليل أن عيناه من الولادة معقودة عليك، أليس كل فتاة بأبيها معجبة؟ ينظر إليك في كل كبيرة وصغيرة، ويكبر وهو ينظر إليك. لماذا؟ لأنه يريد أن يرى ما أعرف إلا أبي ولا أعرف إلا أمي، حتى يرى الانسجام. يرى الانسجام ويعرف أنه انسجاما. يسمع المفردات كلها، لكنه يسمع بعض الأحيان مفردات غريبة في السفينة الثانية، وهذه مشكلة مدمرة. هؤلاء غير سعداء أبدا. ترى السعادة ليست فقط أن يلتقي رجل وزوجته، أن تعيش معي عمرا طويلا وأنا سعيد، ليس هذا. السعادة أن يكون كل من ركب في السفينة معي سعيدا. السعادة أن يكون أبنائي حتى في صغرهم سعداء. لماذا سعد الحسن والحسين وأصحاب رسول الله كلهم الأطفال الصغار؟ لماذا؟ تعرفون أن النبي صلى الله عليه وسلم يطاطي ثم يركب عليه الحسن والحسين على ظهره صلى الله عليه وسلم، ثم يقول النبي صلى الله عليه وسلم: نعم الجمل جملكما ونعم العدلان أنتما. نعم الجمل جملكما ونعم العدلان أنتما. يركبون على النبي صلى الله عليه وسلم. أرأيتم هؤلاء الصغار الذين يمتطون ظهر صلى الله عليه وسلم؟ هم القادة الكبار، هم الذين سيأتون قادة كبار. لماذا؟ لأنهم ليسوا مهزوم النفس، قدرهم محمد صلى الله عليه وسلم، فما زال ذاك التقدير يسري في قلوبهم حتى كانوا قادة. إذا قرأنا التاريخ قال: وكان يقود المعركة فلان بن فلان في 14 من عمره. أخذوا يقارنون، يقول في 14 من عمره يقود معركة، وفي 30 ما يشتري خروفا. تعرفون لماذا؟ لأن الذي قاد المعركة في 4 هو الذي امتطى الرسول صلى الله عليه وسلم، هو الذي صعد على ظهره وما أزعجه صلى الله عليه وسلم، هو الذي صلى به صلى الله عليه وسلم، ثم أطال في السجود جدا. رفع أحد الصحابة ينظر قال: فرأيت المنظر فعدت في سجودي. فلما انتهوا قال: يا رسول الله أطلت في السجدة، يوحى إليه. قال: لا ابني
ارتحلني، ركب على ظهري، كرهت أن أزعجه. هذا المطمئن على ظهر النبي صلى الله عليه وسلم هو الذي سيقود المعركة. لكن الذي ما اشترى خروفا في 30 هو نتاجي، هو المهزوم، هو الذي استخدمت معنا مفردات الهزيمة كلها، ما استخدمت معه وقل لعبادي يقول لتي أحسن، لا، كل مفرداتي محبطة وكل كلامي له جارح. ثم أريد أن يكون رجلا ممتازا رائعا، أنى لك هذا؟ لن يكون إلا عن طريق محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا كان عن طريق محمد أبشر. والبنات في القياس سواء، في القياس سواء. يقول محمود بن الربيع، يقول وأنا ابن 5 سنين دخل النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ في مزرعة لنا، ثم أخذ صلى الله عليه وسلم مجة في فمه ثم مج بها في وجهه يمازحني صلى الله عليه وسلم. بالله لماذا رواها محمود بن الربيع؟ أليس فرحا بها؟ فرح بها فرح النبي صلى الله عليه وسلم يمج في وجهه ماء. والله أن هذا شيء من السعادة. ترى أنت كأب مع ابنك كمحمد صلى الله عليه وسلم مع ابن الربيع، توضأ ثم خذ مجة من ماء مجها في وجه ولدك كذا، تمازحه وتلاعبه. انظر للسعادة التي تتغشه، يفرح فرحا شديدا، يقول أبي يلاعبني، أبي يداعبني. متى سكنت الرحمة قلبك؟ أما إذا لم تسكن قلبك فلا مداعبة ولا مرحبة. لماذا؟ لأنه فض غليظ القلب انفضوا من حولك. أنا أريد أن تكون السعادة كلها تشملهم. البنات اليوم في المنازل يشتكي منهن كثر لأنهم في السفينة معي، إذا غفلت عنهم طلع في السفينة خلل، والخلل في الذكور والإناث. طيب ماذا أفعل مع البنات؟ البنات حبات عين وقرة قلب. أما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال من ابتلي من هؤلاء البنات بشيء سماهن بلاء. لماذا؟ قال لي لأن في التربية شدة، يحتاج الإنسان إلى الصبر. ترى التربية أيها الأحباب شاقة جدا لكنها ممتعة جدا، ممتعة لمن يمارسها، أما الذي لا يمارسها لا يعرف شيئا أبدا. لذلك إذا كان عندك شيئا من البنات فاجري مباشرة وافتح سيرة الحبيب صلى الله عليه وسلم وانظر كيف يفعل. محمد صلى الله عليه وسلم لما تدخل عليه فاطمة الزهراء يقوم صلى الله عليه وسلم من مقامه ويقبلها صلى الله عليه وسلم بين عينيها ويدخلها صلى الله عليه وسلم حتى تجلس مكانه. والله إني أعرف كثير تدخل ابنتها دخلت فاطمة الزهراء مباشرة ومعها من الأولاد 2 أو 3 والأب متكئا على أريكته ويسألها سؤال خير، زيارة رسمية ولا زيارة فيها تعب؟ سؤال فقط لا غير، زيارة رسمية ولا فيها مشاكل فيها؟ لأن الأسرة ليست مطمئنة أساسا. قم قبلها واجلسها في مكانك ثم اسأل ما شئت حتى يطمئن قلبها أنك تفعل بها كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. يا رجال، إن الرجال اليوم مع الزوجة أمرهم غريب جدا، ثم ينشدون السعادة. ولذلك إذا ما وجدوها هربوا من المنازل، وهذه أكبر كارثة نعاني منها اليوم. غياب المربي، غياب القائد للسفينة. تخيل أن الدفة هذه ليس لها صاحب إلا امرأة، والامرأة تعرفون ضعفها، إذا هاجت الأمواج في البحر والمرأة ماسكة الدفة انقلبت السفينة على وجهها، هلك كل الركبان فيها. تحتاج إلى رجل قوي يمسك الدفة يساعدها في تلك التربية، فإذا غاب المربي تأكل شيء. طيب لماذا يا مربي تغيب من منزلك؟ ما السبب؟ قال إن في المنزل جحيم. من الذي صنع هذا الجحيم؟ كثير يقولون هكذا. لماذا تهربون؟ قال في المنزل جحيم. طيب من الذي صنع هذا الجحيم؟ المرأة صنعت هذا الجحيم أم أنت الذي صنع هذا الجحيم؟ أنت القائد، أنت الملك في منزلك. من الذي يستطيع أن يغير حقائق منزلك إلا أنت؟ من الذي يستطيع أن يدخل منزلك إلا أنت؟ لن تسمح لأحد، أنت القائد. إذن كيف انقلب هذا إلى جحيم؟ لا شك أنك أيها القائد ما عرفت نبيك صلى الله عليه وسلم، وليس في قلبك شيئا من رحمة، ولا عرفت هذه الآية فبما رحمة قول الله سبحانه وتعالى وقل لعبادي يقول التي أحسن، ما عرفتها. لذلك يهربون. حتى هروبهم هروب غريب جدا جدا، غريب جدا جدا، ما هو منه ما شفنا نوعه أبدا. كانوا الصحابة يهربون لمشاكل بسيطة، يهربون، لكن يهربون بطريقة جيدة رائعة. ذهب النبي صلى الله عليه وسلم إلى منزل فاطمة الزهراء فقال يا فاطمة أين ابن عمك؟ تخيل، ما قال أين علي ولا قال أين زوجك، قال أين ابن عمك، يذكرها صلى الله عليه وسلم بمكانة علي بن أبي طالب أنه ابن العم. قالت غاضبته يا رسول الله فخرج. غاضبته في موضوع ما فخرج.
طيب خرج إلى أين؟ صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يعرفون الخروج إلا إلى المسجد. كلما نزل بأحدهم غم أو سكن به هم لجأ مباشرة إلى بيت الله. مر النبي صلى الله عليه وسلم بالمسجد وإذا جابر بن عبد الله في المسجد في غير وقت صلاة. يا جابر ما بك؟ قال يا رسول الله هموم لزمتني وديون أرقتني. قال قل يا جابر اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وغلبة الدين وقهر الرجال. قال جابر فقلتها وأدمنتها فقضى الله همي وفرج ديني. طيب يبحث النبي صلى الله عليه وسلم عن علي بن أبي طالب أين؟ مباشرة اتجه صلى الله عليه وسلم على المسجد وإذا بعلي بن أبي طالب نائما ممتدا على المسجد قد غشاه التراب فغمزه صلى الله عليه وسلم قال قم يا أبا تراب قم. ثم قام صلى الله عليه وسلم وعاد به إلى المنزل ونام صلى الله عليه وسلم بين الاثنين. تقول فاطمة برد قدميه أحسستها ثم يقول يا علي قل كذا يا فاطمة قولي كذا يا علي قل كذا يا فاطمة قولي كذا حتى كانوا في أحسن ليلة. هذا محمد صلى الله عليه وسلم. الآن ربما يحدث شيئا من الزوجة ولا نثرب عليها لأنها عندها من المهام الشيء الكثير. والله يا كرام لن يعرف الإنسان قدر الزوجة حتى يفقدها، لكن المشكلة ننتظر حتى نفقدها ثم نعرف قدرها. لا، اسألوا الفاقدين، لا تنتظر هذه المسافة الطويلة، اسألوا الفاقدين. من ماتت زوجته فاسألوا سؤالهم قل كيف منزلك؟ يقول كسر عن بكرة أبي، والله ما عاد يحتمل هذا المنزل، كنت عرفتها جيدا. قال والله عرفتها كانت تحمل كل شيء، والله تكشف الأمر أمامي، إرهاق لا يعدله إرهاق، هي التي تحمل الأمر كله، ما أنا إلا متفرج. كنت تعاتبها، كنت ما ترحمها. لذلك كثيرا من الناس إذا ماتت زوجته أخذ إكليلا كاملا من الورد وضعه على قبرها وما أعطاها في الدنيا وردة واحدة. إنها لا تحتاجها وهي ميتة، إنما تحتاجها في الحياة، قدمها لها في الحياة إذا أردت أن تكون سعيدة. أما الممات فقد أفضت إلى الله وأمرها إلى الله، فلا تنتظر حتى تعرف قدرها، اعرفها ممن فقدوا. ولذلك أيها الناس هذه الزوجة لا بد أن تعامل معاملة جيدة. المعاملة هي هذه، وقل لعبادي يقول التي أحسن، لا تخرج عنها بس إلفها، إلف التي أحسن. كل يوم خذ لك كلمة واحدة كررها. خلي اليوم مثلا بارك الله فيكم، وكلما ناديت الولد بارك الله فيك، ناديت البنت بارك الله فيك، ناديت المرأة بارك الله فيكم، بارك الله فيكم يوما كاملا، ثم اختر بعدها أصلحكم الله، ثم اختر بعدها هنيئا لكم، ثم اختر بعدها ما أحسنكم. خذ من المفردات كل يوم مفردة واسر بها في أهلك، تفرح بها المرأة فرحا شديدا. والله يا عباد الله لو رأيت النبي صلى الله عليه وسلم مع خديجة تعجب عجبا عجب، ما رأى الكوكب مثله في فتح مكة، وهذا حديث عجيب. دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة فاتحا، إنا فتحنا لك فتحا مبينا، ويدخل صلى الله عليه وسلم تسقط الأصنام كلها عن بكرة أبيها، يذهب الباطل لا يبقى إلا حق. الجنود 10,000 غير مشركي مكة. تقدم صلى الله عليه وسلم وأخذ الراية من يد الصحابي، ثم مشى بها صلى الله عليه وسلم قليلا، قالوا الصحابة يضعها على سطح الكعبة، فتجاوز صلى الله عليه وسلم بالكعبة، وخرج صلى الله عليه وسلم من البيت الحرام، وذهب صلى الله عليه وسلم إلى الحجون. يا رسول الله إلى أين؟ قال إلى قبر خديجة، ثم نصب الراية صلى الله عليه وسلم على قبر خديجة. اعطوني مثالا، هبوا لي مثالا الآن مثل هذا المثال. تجتمع الصفوف 10,000 ينتظرونك يا رسول الله، ثم تخرج يا رسول الله للقاء خديجة زوجتك يا رسول الله. الآن الواحد جالس في سهرة إذا اتصلت عليهم العيال يقفل في وجهه، يغلق في وجهه وما معه إلا 2 أو 3، والنبي صلى الله عليه وسلم 10,000 ينتظرونه. يخرج صلى الله عليه وسلم بالراية، يقولون هيا يضعها على الكعبة، صلى الله عليه وسلم يرفعها، لا خديجة. يذكرهم صلى الله عليه وسلم بهذا الأمر العظيم جدا. ما يذبح صلى الله عليه وسلم ذبيحة إلا ويضع، قال اهدوا صواحب خديجة وهي ميتة في قبرها، وفاء لا يعدله وفاء، ما عرفته البشرية. طيب لماذا لا تأخذ من النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الجانب جزءا تقدر به زوجتك، تقدر به أم أولادك، حتى تسعدون وتكون المنازل كلها سعيدة. هذه الآية معي، ومحمد صلى الله عليه وسلم بالأمثلة معي. فإذا حصل ورأيت زوجتي تفعل كذا قدرتها كما قدرها صلى الله عليه وسلم. وماتت خديجة وبكى عليها النبي صلى الله عليه وسلم ورحلت،
وتزوج صلى الله عليه وسلم أم المؤمنين عائشة وكان فيها غيرة تغار من المرأة مدفونة في الأرض. طيب لماذا يذكرها النبي صلى الله عليه وسلم كثيرا؟ يذكرها المصطفى لحبه لها، حتى قالت خديجة عائشة يوم من الأيام ومن خديجة هذه؟ عجوز حمراء الشدقين. حمراء الشدقين يعني المرأة أو الرجل إذا سقطت أسنانه لم يبقى في فمه سن بانت اللثة حمراء، فإذا تبسم ما كانت الابتسامة جيدة، لكن يبان حمار اللثة، يقول أحمر الشدقين. فقالت لما قد سقطت أسنانها: من هي عجوز حمراء الشدقين قد أبدلك الله خيرا منها؟ قال: لا والله ما أبدلني الله خيرا منها. يعترف صلى الله عليه وسلم بهذا الفضل. ومع ذلك حب عائشة عجيب جدا جدا عند النبي صلى الله عليه وسلم، حتى أنهم سألوا النبي صلى الله عليه وسلم النساء كلهم أن يعدل معهم في بنت أبي قحافة، لأنه كان يهدى للنبي صلى الله عليه وسلم الهدايا، يعرفون أنه يحبها صلى الله عليه وسلم، لكن لا يهدون إلا في ليلة عائشة، ولا البقية لا يهدون فيها شيئا. فغرنا اعدل يا رسول الله مع بنت ابن أبي قحافة. وأرسلوا أم سلمة تكلم النبي صلى الله عليه وسلم، فما رد النبي صلى الله عليه وسلم عليها شيئا، فرجعت قالت: ما قال شيء والله ما أسأله. فاستنجدوا بفاطمة الزهراء: يا فاطمة قولي لأبيك يعدل معنا في بنت ابن أبي قحافة. قالت عائشة: فدخلت علينا ما تخلف مشيتها مشية أبيها، وأنا ورسول الله في لحاف واحد. قالت: يا رسول الله النساء يسألنك العدل مع بنت أبي قحافة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا فاطمة تحبينني؟ قالت: إي والله يا رسول الله. قال: أحبي هذه، أحبي هذه، أحبيها فقط إن كنت تحبينني. هذا النبي صلى الله عليه وسلم يتعرض صلى الله عليه وسلم لأشياء غريبة في المنزل كما نتعرض نحن، لكن تعرفون كيف يحكمها صلى الله عليه وسلم غير حكمي وغير أحكامكم. يحكمها صلى الله عليه وسلم وكل عبادي يقول أحسن، يحكمها صلى الله عليه وسلم يتبسم، يحكمها صلى الله عليه وسلم يقول كلمة جميلة تنتهي القضية بأكملها. وأنا وأنت نحكمها حكما غريبا جدا، نرهق هذه السفينة حتى تنكفي، نحكمها بغضب ونحكمها بمفردة مخالفة للنص. أهدت أم سلمة للنبي صلى الله عليه وسلم في ليلة عائشة طعام في جفنة صغيرة، فلما رأت أم المؤمنين الجفنة عرفت في يد الخادم، فقامت وضربت الجفنة بيدها فسقطت في الأرض فانكسرت الجفنة واندلق طعام النبي صلى الله عليه وسلم. فتبسم صلى الله عليه وسلم وقال: غارت أمكم. ثم نزل صلى الله عليه وسلم فلما الجفنة ولما الطعام، ثم قال الخادم: انتظر، وأعطاه جفنة عائشة السليمة وأعطاها الجفنة المكسورة. أليس هذا حلا جميلا؟ طيب لو حدثت الآن في منازلنا هذه رجل معدد ثم أهدته زوجته هذه مثل هذه، ماذا سيفعل؟ وقامت إلى الجفنة وضربتها وسقط الطعام، سيحلها كما يحلها النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا. لماذا؟ قال: لأن المثال ليس حاضرا معي، أنا ما قرأت تلك السيرة، أنا ما جلست في الكتاب، ما قرأت السنة حتى أعرف ماذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم. والله أن النبي هذا صلى الله عليه وسلم تعرض لأشياء غريبة ما تعرضنا لها، ومع ذلك نسوم الزوجة سوء العذاب أو نسومها سوء الكلام، ثم ينتج عنها أن الأولاد كلهم مشوشون. تزوج النبي صلى الله عليه وسلم أم سلمة، لما مات أبو سلمة قال لها: قولي اللهم أجرني في مصيبتي، اللهم صبرني وأجرني فيها خيرا منه. قال: ومن خير من أبي سلمة؟ في أحد أحسن منه؟ فعوضها الله النبي صلى الله عليه وسلم وبنى بها صلى الله عليه وسلم، لكن معها طفلة صغيرة، فكلما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يدخل بها حملت الطفلة ترضعها، فيرجع النبي صلى الله عليه وسلم، ويأتي النبي صلى الله عليه وسلم مرة أخرى، فإذا دخل مع الباب أخذت الطفلة ترضعها، فيرجع صلى الله عليه وسلم، وفي المرة الثالثة يرجع صلى الله عليه وسلم، حتى عرف عمار بالموضوع، عمار أخوها من الرضاع. فلما أقبل النبي صلى الله عليه وسلم دخل عمار وأخذ زينب، قال: هاتي زينب هذه، اسمها زينب الصغيرة، قال: هاتي زينب هذه، ثم خرج بها. لما دخل النبي صلى الله عليه وسلم تعرفون ماذا قال لأم سلمة؟ قال: يا أم سلمة أين زناب؟ أين زناب؟ يدلعها صلى الله عليه وسلم، يقول: أين أرهقتك يا رسول الله 3 ليالي؟ ثم يقول: أين زناب؟ هذه هي الرحمة اللي نحتاجها. والله لو حدثت في زمن هذا من الدور الثاني في الشارع على طول مع الطاقة في الشارع مباشرة، والنبي يقول: أين زناب؟ يدلعها صلى الله عليه وسلم. نحن نحتاج لهذه الأمثلة الرائعة في المنازل حتى تطمئن. تخيلوا البنات والأبناء والعيون معقودة على الأب والأم وكلهم في هذه الرومانسية العالية، لا كلمة إلا جميلة ولا مفردة إلا رائعة، يرون هذه الهدايا تأتي يوما بعد يوم يقدمها الوالد الكريم. بل والله إن الآباء الرائعون يتنافسون. إذا جلس الرجل
مع زوجته، ثم طلب الرجل هذا كوبا من الماء، قال الولد اسقنا بارك الله فيك، ثم جاء الولد بكوب من الماء، قالت الأم اسقنا بارك الله فيك، قدم الولد، قال الأب لا أعطي أمك، قال أنت أبي، قال لا أمك، قال أمك ثم أمك ثم أمك، هي 3 ثم أنا بعدها. كيف يكون المقدر هنا؟ الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. قرأت في كتاب أن امرأة في الجاهلية قبل الإسلام لا تقرأ ولا تكتب، رزقت ولدا جميلا فحملته بين أيديها ثم تلعب به في السماء ثم تستقبله وتقول الله من ريح الولد ريح الخزامى في البلد، أهكذا كل ولد أم لم يلد مثلي أحد؟ وسمعت أن امرأة في الماجستير في الدراسات العليا رزقت بابنا جميلا ترفعه هكذا كالأولى، لكن تقول الله يلعنه ما أطعمه، شتان بين مشرق ومغرب، ذاك يقرأ وذاك لا، وهذا لا يقرأ. يا كرام، خلونا نأخذ الآية هذه ونسري بها هذه الليلة إلى المنازل. قل لعبادي يقول التي أحسن، اعملها مع أهلك ومع زوجتك. تفاجأ إذا دخل الرجل على زوجته الليلة وقال ما أحسنك ما أجملك، ما يتفاجأ، تقول إيش حصل؟ ما حصل شيء، هي آية سمعناها أدبتنا، لابد أن نتأدب بها ونجلس عليها، ثم اجلس معه وقل اسمعي الآية، تسمعها كأنها أول مرة، ثم اجلس مع الأبناء وقل اسمعوا الآية ما أروعها، يتربون يخرج نتاجا في الطريق جميل رائع جدا يفيدك الدنيا ويصلح لك آخرة. تعرف أن هذا الابن إذا ربيت تلك التربية الجميلة ودار في مدار هذه الآيات، إذا سجد سجدة قال رب اغفر لي ولوالدي كما ربياني صغيرا. تعرف أنك في الجنة ترفع درجات لم تعمل شيئا، ثم تقول ربي أن لهذا، قال ابنك الصالح خلفك يدعو لك، ابنك الصالح الذي تعبت في قيادة الدفة وما غبت. والله يا أحباب ما أشقانا إلا غياب المربي. إن هذه الاستراحات نكبة من النكبات، يسمونها استراحات، هي عذاب، ليست استراحات، هي عذاب. يقضي الرجل فيها يومه كله وليلة كله والأبناء مساكين. إن غياب المربي في أوقات الأزمات لا يصلح أبدا. الله سبحانه وتعالى جعل النهار معاشا وجعل الليل لباسا، فإذا غربت الشمس وجب على المربي أن يكون حاضرا يتفقد رعيته. عجيب سليمان عليه السلام مشغول بهذا الملك العظيم الذي لم يملكه أحد، ومع ذلك يقول الله سبحانه وتفقد الطير. وجد سليمان عليه السلام فرصة أن يتفقد الطير رغم أن الملك عظيم جدا يحتاج، ومع ذلك ما أهمل سليمان عليه السلام الطير، رغم أن الطير كان كثيرا. يقولون أن الطير كانت تصف فوق رأسه عليه السلام فتحجب عنه ضوء الشمس، ومع ذلك تفقد الطير. أي طير؟ الهدهد الصغير جدا فقط لا غير. راقبت يا سليمان عليك السلام، ما لي لا أرى الهدهد مباشرة أم كان من الغائبين؟ ثم جاء بمجموعة أشياء، قال لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه وليأتيني بسلطان مبين. 3 أشياء رائعة. قال إن كان غيابه لسبب ما أعذبه، وإن كان سبب قوي أقتله. ثم بعد ذلك ترك سليمان مساحة للحرية، أو ليأتيني بسلطان مبين، عنده عذر نقبله، هذه مساحة اسمها مساحة حرية. لماذا ما نتفقد نحن الرجال منازلنا كما تفقد سليمان عليه السلام الطير؟ يتفقد الإنسان منزله، يمر على أبناء، لا سيما الأبناء اليوم معزولون. إن هذه التكنولوجيا جعلت الأبناء معزولون، الأبناء في غرف والبنات في غرف وكل في حالة. إذا أردت أبنائك أن يأتون لابد أن تغلق هذا المودم حتى ينزلوا كلهم إليك. هذا الناس الآن إذا يبغى أولاده لازم يسكر هذا الجهاز، يأتون كأنهم مبعوثين من القبور، تجدهم مباشرة يقول لك خير إن شاء الله، شو اللي حصل، إيش تبغون؟ نبغاكم، نبغى نجتمع على مائدة، نبغى ناكل، أنتم معنا في السفينة، نريد أن نسمع أصواتكم، السفينة ستغرق، أين أنتم؟ لكنها شغلتهم هذه. فلذلك نقول تفقد الطير، تفقد أبناء كلهم واحدا واحدا، تفقد البنات، تفقدهم بحب، تفقدهم برحمة. لا يسمع ابنك منك إلا كلمة جميلة. تعرفون متى يكون الأبناء ناجحين؟ إذا كان مشاركا في السفينة، إذا كان مشاركا أصلا في المنزل، فإذا عرف أن له مكانة وله سهم في المنزل وله مشاركة عظمى، والله لا يهتم بهذا المنزل اهتماما عجيب. لكن مشكلتنا في مشاركتنا لأبنائنا ضعيفة، فقط للزبالة أكرمكم الله فقط لا غير، خرج الزبالة دخل الزبالة فقط لا غير، هذه مشاركتهم كأنه متخصص فيها. لكن غيرها من مشاركات لا. تعرف كيف شارك النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه؟ أردف ابن عباس على خلفه على دابته. ترى ابن عباس إرداف النبي صلى الله عليه وسلم مفخرة، ما يروي الحديث هذا إلا هو، أنا الوحيد الذي تميزت فأردفني ثم قال لي يا غلام احفظ الله يحفظك، أنا أروي لكم.
تعرف النبي صلى الله عليه وسلم اختار واحد من أصحابه فقط، قال سر بيني وبينك لا تخبر به أحدا، ثم أعطاه صلى الله عليه وسلم السر. من منكم اختار واحدا من أولاده قال سر بيني وبينك لا أحد يعرفه؟ ترى اخترتك اختيار تميز. لا أبدا، فقط لا غير، مشاركتهم معنا في المنازل، يأكلون ويشربون فقط لا غير ويتغوطون، لكن غير ذلك أين المشاركة؟ لا شيء. دعوا أبناءكم يقومون نيابة عنكم، أنت لن تستطيع أن تفعل كل شيء. والله كثير من الناس حتى مقاضي المنزل يعني ما يقول له روح بلد اشتغل، قال له يغشونه بروح أنا. يغشونه بنسبة كم؟ قال نصف ريال. طيب بناء الرجل هذا يحتاج نصف ريال. دعوا يذهب المرة الأولى ثم يخطي، ثم يذهب المرة الثانية ثم يخطي، ثم الثالثة يتعلم فيصبح مشارك معك في الأسرة. دعوا يحمل القرارات معك، قرارات كبرى يحملها معك في الأسرة لأنه من أهل السفينة وما راكبا فيها، لكن نائم في السفينة فإذا أرادوا قاموا قال أخرج زبالة السفينة ثم يعود فينام. هذا أمر مفجع جدا. إذن أيها الأحباب دعونا نشارك الأبناء ونشارك حتى البنات. إذا قدمت هدية قدمها، دع البنت تقدمها نيابة عنك، وانظر للفرحة في وجهها عندما تقدم هدية لوالدتها. دع الأم تمنحها خلقا من خلقها لأنها ستكون زوجة يوما ما. هذه المنازل هي المنازل السعيدة التي نحتاج. طيب دعونا نخرج قليلا من المنزل، نأخذ هذه الآية ندخل بها عند الجار، ونقول للجيران المختصمين ادخلوا بالآية هذه وقل لعبادي يقول التي أحسن. لماذا هذا الخصام والآية معنا؟ قال والله يا جاري قال كذا وكذا. ماذا قلت؟ قال قلت طيب لماذا خالفت منطق الآية وقلت في حق جارك كذا؟ ما سمعت الآية؟ قل لعبادي والجار من العباد التي أحسن. قل لإمام المسجد التي أحسن حتى تجيد الصلاة خلفه. قل لمؤذن المسجد التي أحسن. قل لمن صلى بجوارك التي أحسن. والله يا أحباب دخل النبي صلى الله عليه وسلم المسجد وإذا بشاب صغير واضع اليسرى على اليمنى فعدلها النبي صلى الله عليه وسلم. ترى القضية انتهت خلاص، ما في شيء ثاني، ما في تكمل الحديث، انتهى نقطة. ونحن ندخل المسجد اليوم ونجد ولد صغير حاط اليسرى على اليمنى، ما نعدلها، لا نخليه لين يكمل صلاته. فإذا انتهى قلنا ما شاء الله سنة كم يا ولد؟ في السادس ولا تعرف اليمنى من اليسرى. من اللي علمك الله يا سود له؟ من اللي قال لك كذا؟ ترى يا ولدي دائما اليمنى اللي ما فيها ساعة واليسرى اللي فيها ساعة، حط اللي ما فيها ساعة على اللي فيها ساعة. عقدها إلى أبعد حد، عقدها إلى أبعد حد. لذلك يجي الشاب بعدين يجي يصلي من يوم يشوفه رحمك، إيش بقى هذا؟ ما يصلح الصلاة جنبه، هذا ما في قلبه رحمة أساسا. طيب عدلها بسيطة، افعل كذا وكذا، الأمر سهل. يا أخواني دخل رجل النبي صلى الله عليه وسلم، دخل في المسجد ثم بال في مسجد الحبيب صلى الله عليه وسلم. تخيل موقف ما هو سهل. الصحابة جردوا سيوفهم، لكن الصحابة لهم عذر، لا زالوا يتدربون طور التربية. أما النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إليه بثلاثة مناظير: منظار رحمة، لا تزرموه لا تخيفوه، يحبس بوله يمرض. يا رسول الله أي خلق هذا؟ يبول في مسجدك ثم تخاف عليه يا رسول الله أن يحبس بوله ثم يمرض، هذا خلق عظيم. وينظر إليها النبي صلى الله عليه وسلم بمنظار حكمة: دعوه يبول في مكان واحد، فإن هرب انتشر البول تعب علينا غسيلا. هذه حكمة. الثالثة يا أحباب، المنظار الثالث الجميل: الأمر بالمعروف بمعروف والنهي عن المنكر بمعروف. واستدعاه صلى الله عليه وسلم قال: تعال شوف الحوار، إن هذه الأماكن لا تصلح لهذا الشيء، إنما هي للعبادة. اللهم اغفر لي ولمحمد ولا تغفر معنا لأحد، لقد تحجرت واسعا يا أعرابي فقط. لذلك أعطيكم هدية هذه الليلة: حل أكبر قضية في منزلك ب4 كلمات فقط لا غير، 4 كلمات لا تزيد عليها. تعالوا انظر للقضية في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم: أليس بال في المسجد؟ يا أعرابي إن هذه الأماكن العبادة لا تصلح لهذا الشيء. انتهت. سمعت أن الأعرابي رجع بال مرة ثانية ولا انتهت؟ طيب لو زدنا 2 3 4. ترى ما قتل منازلنا ولا أساء معنا في طرقاتنا ولا في مدارسنا إلا الزوائد، ما نسميها الحواشي في التربية. خطأ كبير جدا. قال النبي صلى الله عليه وسلم يوما لأصحابه، وأرجو أن تستوعبون هذا المثال: مثل المؤمن كمثل شجرة لا ييبس ورقها. قال الصحابة: فأخذنا نخبط في شجر البوادي ما عرفها منا أحد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنها النخلة. انتهت ولا ما انتهت؟ خلاص نقطة، انتهت، ما تعليق، لا تعليق، انتهت. كانت المعلومة 0. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنها النخلة. ما قال النبي صلى الله عليه وسلم حواشي زايدة، ما قال إيش الغباء الرهيب ذا؟ كل عندكم في المدينة مليان تشوفونها كل يوم، فين العقول؟ أنتم لا أبصار لكم. هذه اسمها حواشي كلام، ليست من باب الرحمة أبدا.
لذلك تجد كثير من المعلمين اليوم يضع المسألة على السبورة والأطفال أو الطلاب المعلومة صفر، أنا أحتاجك أنت. فإذا ما عرفوا قال الله أكبر، كم عدد الأغبياء، لا إله إلا الله، وما أكثرهم في هذه المدرسة، وسبحان الله آمنت بالله. طيب قلها واحدة فقط. طيب هل الحواشي هذه تدمر المنازل أم لا؟ تدمر المنازل تدميرا كاملا. يعني أعطيكم قضية يعني صعبة جدا لكنها قضية وقعت. رجل وزوجته يستمران جالسان وهذا الفراغ هو المشكلة، وإذا بالهاتف يرن. رفعت المرأة السماعة وإذا بأهلها يخبرونها أن أخيها الكبير قد حصل عليه حادث. قالت إن شاء الله أنه سلم. قالوا سلم الحمد لله، السيارة ذهبت. قالت الحمد لله أنه سلم، ثم أغلقت السماعة. قال الزوج ما الخبر؟ قالت أخوي الكبير حصل عليه حادث. قال أخوش الكبير أول مرة يحصل عليه حادث، إنه كل يوم خبر رسمي، ما عنده أساسا عقل، لا يجي القيادة، هو متهور من يوم عرفناه. قالت إي والله بسم الله على أخوانك يصلون على ثيابهم ما شاء الله تبارك الله، أخوانك جيدين مرة. قال أخواني أحسن. قالت لا والله أنهم خبلان حتى أمه. ها منكم أخواني أخوانك دخلوا في متاهة ولا ما دخلوا؟ قل لعبادي يقول التي أحسن يا رجل. لماذا ما قلت كلمة واحدة فقط؟ قلت إن شاء الله أنا بخير. نسأل الله سبحانه يعوض خير، حتى ولو أنك تعلم أن خريج الصحة النفسية بامتياز مع مرتبة الشرف، لكن لا تقول هذا، قل إن شاء الله أنه إلى خير وعوضها الله خيرا، حتى لا تكون الحاشية سبب النكبات لك في حياتك. أحباب الكرام، الآية الثانية وقولوا للناس حسنا. بالله أليس قولوا للناس حسنا وقل لعبادي يقول التي أحسن؟ لكن قال للناس ليدخل كافر فيها ومسلم. كلما واجهت إنسان قولوا للناس حسنا. اسألوا المختصمين في الطريق، اسألوا القاتل في السجون لماذا قتلته؟ قال كذا وقلت كذا وقال كذا فقتلته. قال من التي أسوأ، لماذا نزغ الشيطان فيها؟ الله قال وقولوا للناس حسنا. طيب قل للناس حسنا، لا تستخدم في حياتك إلا الحسنى مع كافر مع مسلم. قولوا للناس حسنا. طيب تعالوا ناخذ الثالثة، تشوفوا العجيبة جدا، ادفع بالتي هي أحسن. طيب ادفع بالتي هي أحسن، إيش الفرق بينها وقولوا للناس حسنا وقل لعبادي يقول التي هي أحسن؟ هي ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة. من فين جت العداوة؟ أنا صدقت إن الشيطان، لكن قبل الشيطان في وحده التي هي أسوأ. فإذا الذي بينك وبين عداوة، من فين جت العداوة؟ لا بد أن أحدنا قال التي هي أسوأ، فنشأت تلك العداوة. أنا أريد أن أمسح تلك العداوة مسحا. الناس يمسحونها الآن بطريقة غريبة، إذا أخطأ هذا على هذا قال تعشينا، وإن شاء الله أنها تنتهي. ما تنتهي أبدا، والله ما تنتهي، تنتهي ظاهرا لكنها داخل كامنة كالجمر تحت الرماد ينبشها نابش، تبغى تنتهي تماما. ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. إذا عرفت بيني وبينه عداوة وأنا أبغى أدفع بالتي هي أحسن، ذكرته في مجلس قلت هذاك الرجل سبحان الله ما أحسنه وما أوسع صدره وما أجمل أخلاقه. نقلوها مباشرة. ترى الذي ينقلون السيء كثير جدا، إن قلت سوءا نقله وإن قلت حسنا نقله، فأخبروه بها. مجرد أن يأتي وجهي في وجهه في أي طريق يتبسم وأنا أتبسم، معنى الرضا وصل. صافحته وصافحني، تحاتت الخطايا، قلبي صافي وقلبه صافي، ادفع بالتي أحسن. رأيتم الآيات ما أجملها معنى، وحديث النبي صلى الله عليه وسلم ما أجمل معنى. سبحان الله، لا إله إلا الله. كيف تخطينا كل هذه المسائل حتى خرج هذا الشقاء؟ السبب الغفلة، والسبب الدنيا، والسبب عدم فهم كتاب الله. لذلك أقول للناس كلهم لا تتعجلون في كتاب الله، ابقوا مع الآية الواحدة حتى تخرج لك معانيها وجواهرها. سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. اخرجوا الآن إلى المكاتب واشتروا الرحيق المختوم في سيرة النبي المعصوم واعكفوا عليها واقرأوا حتى تعرفون كيف كان حبيبكم صلى الله عليه وسلم في سره في علانيته، كيف كان صلى الله عليه وسلم في رحمته، كيف كان صلى الله عليه وسلم يقيم حدودا ثم يرحم من قام عليه الحد. الآن تقام حدود ولا يرحمون الناس مما في القلب من القسوة. كيف كان اليهودي يؤذي النبي صلى الله عليه وسلم في جواره يصبر عليه، بل لما افتقده صلى الله عليه وسلم سأل عنه قال أين هو؟ قالوا مريض يا رسول الله، فزاره ثم أسلم ثم أنقذه الله به من النار. إن الآن مسلم ومسلم لا يدخلون بعض، جفاء. من كان قد خاصم زوجته فعليه أن يعود الليلة وليفتح صفحة بيضاء جديدة ناصعة وليكتب فيها عليها وقل لعبادي يقول التي أحسن وليذهب إليها بالتي أحسن. ترى الهدية تغسل القلوب، تهادوا وتحابوا.
ثم يهديها ثم يجلس معها اتفاقا جديدا. نسينا أن نتفق، ما مرت من الآية قبل، سمعناها قرأناها لكن ما فهمناها، تعالي نتفق. ولا تقل التي أحسن، ولا تقل هي إلا التي أحسن. ارجعوا إلى أبنائكم بارك الله فيكم. هؤلاء الذين يتيهون في الطرقات هم أبناء المسلمين، ما هربوا من المنازل إلا من جحيمها. أنا أعلنها إعلانا، ما هربوا من المنازل إلا من جحيمها. سألوا أنفسكم سؤالا سأله الشيخ البارح لكنه ما أجاب: لماذا أبنائنا يحبون أصحابهم أكثر منا؟ شوف ولدك يبغى يتعشى معهم، يبغى يتغدى معهم، يفطر معهم، يرقد معهم. طيب ليه؟ يعطونه من المفردات ما يشاء، يقبلونه بلا شروط، ونحن نعطيه من المفردات سيئة ونقبله بشروط. حتى كرهنا وخرج من منازلنا؟ لا، حتى ولو كان الابن فيه ما فيه اصبر عليه فإن الله سيصلحه. الأبناء يحتاجون منكم إلى 3 أمور حتى يكونوا سعداء. الأمر الأول: اعدلوا في 3 أشياء. اعدلوا في المال، والمال إن كان هبة فقط اعدلوا فيه، وإن كان مصاريف لا، لأن اللي في المرحلة الجامعية ليس في المرحلة الابتدائية، ذاك يحتاج 100 ذاك يحتاج 5 ريال، لكن في الهبة سواسية. اعدلوا في التكاليف، وهذه خطيرة جدا جدا. اعدلوا في التكاليف يا رجال. كيف نعدل في التكاليف؟ بعض الأحيان يكون عندك الولد واحد من الأولاد بار بك أنت وأمه، والثاني نص، يحملون البار هذا حتى ما عاد يستطيع يمشي. كل ما شغل أعطوا تراه طيب ذا، خلوه هو يجيبها. جيب خبز قم هذا طيب جيبها، جيب هذا طيب جيبها، هذا طيب جيبها، وذا قاعد متكي على أريكته. إلى نسأل هذا قال: يا أخي والله أنك متكي. قال: أنت اللي أعطيتهم وجه، أنت اللي أعطيتهم وجه، هذا بر اسمه. لكن إذا وزنتم التكاليف وعدلتم في التكاليف، هذا يذهب مرة وذاك يذهب مرة. تعلم ذاك الذي ما يعرف التكاليف: لا، قم وأتي بكذا وكذا، لا قم وأتي بكذا وكذا، أنت رجل مبارك نعرفك لكنك فيك كسل، قل اللهم لك بالهم والعجز والكسل والعجز والكسل، قم بارك الله فيك. وإذا بالتكاليف توزن بين الجميع حتى يعود هذا إلى مجراه. ثم اعدلوا بين أبنائكم في التعامل الجيد، حتى في القبلة. إذا قبلت هذا وجب عليك أن تقبل هذا. اعدلوا في أبنائكم في الكلام. أنا أعرف أن بعض الأبناء تميز والآخر ليس بتميز، لكن لا تثني على التميز في وجود غير التميز، لا تثني عليه أبدا. عندك ولد متميز تبغى تثني عليه، خذه على جنب كذا وقول: والله إني أثني عليك، بسم الله ما شاء الله تبارك الله أنت رائع، لكن لا تثني عليه أمامك. لأن في آباء مساكين يقول: أنا والله إني أثني على هذا عشان يسمع ذه. ما يسمع. من قالك إنه يسمع أساسا؟ والله ما يسمع إلا يتربى الأحقاد، ترتفع منسوب الأحقاد في قلبه حتى يكره أخيه، ثم ينابذه، ثم يعاديه. لماذا؟ قال: سيطر عليه، أخذ الحب كله الأوفى، وأنت الذي ظلمه. اعدلوا حتى ولو كان فيه ما فيه، بعدين اثنى عليه هو نص ثناء كذا يليق بمقامه وبمنزله. هذا الميزان الحقيقي، ستخرجون بأسرة سعيدة، وسيكون لمعنى في الطرقات سعداء. والله أيها الأحباب، حتى لو جنح عليك بسيارته إلا يقول: أعتذر، إني أعتذر الله عنك. من أنت؟ كم رقم جوالك؟ صديق جديد في الرصيد، والله إنه يحبك في الله. ليه؟ مرت عليه الآية خلاص، هي في فؤاده تمشي معه. والله إن دخل دائرة حكومية إلا نبتسم كلنا ونعرف لماذا، لأن الآية معنا. قل لعبادي أنا لا تجاملني، لا تحابيني أبدا، لكن ابتسم في وجهي ثم ردني، أنا لا أقول شيئا. والله النبي صلى الله عليه وسلم فعل هذا كله. أختم بحديث عجيب. امتلأ مجلس النبي صلى الله عليه وسلم، امتلأ بالصحابة كلهم، لم يعد مكان لأحد. ومجلس النبي صلى الله عليه وسلم صغير، لكن انظروا للامتحان العجيب. لما امتلأ مجلس النبي صلى الله عليه وسلم دخل معاذ بن جبل، وتعرفون معاذ وحب النبي صلى الله عليه وسلم لمعاذ، ما قال: يا معاذ إني أحبك. طيب فين يجلس معاذ الآن؟ مليان المجلس خلاص. قيسوها وقيسوا مجالسنا. تخيلوا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا بلال قم يا بلال من معاذ يجلس، بيقوم بلال: لبيك وسعدك يا رسول الله، لكن بيجلس هناك يوسوس: إيش بقومني؟ أكيد رخيص، عشاني حبشي أسود رأسي كأنها زبيبة، طلعني رسول الله صلى الله عليه وسلم من المجلس. والله ما يفعلها صلى الله عليه وسلم. تعرفون كيف حلها صلى الله عليه وسلم؟ خلع صلى الله عليه وسلم جبة مشلحة، ثم قال: يا معاذ اجلس على هذه، فقبلها معاذ وبكى. قالوا: كان معاذ أحسن الناس مجلسا. هذا الذي لا يعرف يجرح أحد أبدا. أما أبنائنا مساكين يأتون في المناسبات أول الناس، وشوي شوي شوي يقعدوا عند الحذاين هناك: قم من فلان الله لا يهينك، قم من فلان الله لا يهينك، يجلس عند الشباب.
ثم يقولون ما هو مقدر، ليس بقياديا، ما يستطيع أن يفعل شيئا. نعم، مهزوم النفس، مهزوم. أما محمد فلا يهزم أحدا. ولخص الموضوع حتى ننتهي: عودوا إلى المنازل، اقرأوا كتاب الله، افهموه، خذوا هذه الثلاث الآيات افرحوا بها، علموها الأطفال، ادرسوا محمد صلى الله عليه وسلم الليلة كله، اسهروا عليه، دعوكم من القنوات الفضائية لا خير فيها، إنما الخير في محمد صلى الله عليه وسلم. طبقوا عملا لا شفها كذا، عملا. قال النبي صلى الله عليه وسلم، فعل النبي صلى الله عليه وسلم، أكل النبي صلى الله عليه وسلم، كل كما أكل، افعل كما فعل، قل ما قال. هذا تطبيق كما كان يفعل عبد الله بن عمر، على خف يأتي على خف. هذا هو حبيبكم صلى الله عليه وسلم. أسعدوا المرأة فإنها والله ستنتج سترضع الأجيال كلهم، اسعدوها. ولو كان في المرأة عوج فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم فاستمتعوا بهن على عوجهن، ما عوج لكن ما عليه، ما صار شيء، اصبروا عليها كما صبر الحبيب صلى الله عليه وسلم، شجعوها فإنها قدروها فإنها محترمة. ثم بعد ذلك يا عباد الله لا تجلس، أنا أنصحكم نصيحة، لا تجلسون مع رجال يكثرون الكلام في النساء. الأحنف بن قيس كان يفتح مجلسه قال: بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، جنبوا مجالسنا النساء. لا تجلس مع الرجال، ترى الرجال الآن كل سواليفهم في النساء. يعني أنا تقاعدت من 7 أشهر، كل ما قابلني واحد قال: ما تزوجت. يا رجل اذكر الله، قل لا إله إلا الله. هي بند من بنود التقاعد، هي أو شرط من شروطه، ما هو شرط من شروطه ولا بند من بنوده. ما لكم هكذا؟ حدثني عن أشياء أخرى. قلت تقاعدت، ماذا ستفعل؟ ما مشروعك القادم؟ كيف أنت مع كتاب الله بعد التقاعد؟ ستقرأ التحرير والتنوير ابن عاشور؟ لا، ما يعرفون، تزوج بس كلام يعني. ولا تجلس مع إنسان يزهدك في أهل بيتك، فإذا جلسوا في مكان قاموا يتكلمون عن النساء، وأن المرأة السعودية تفعل كذا، وأن هذه تفعل كذا، وإياكم وإياه، ويجلسون مع المرأة فيزهدونها في الرجل إنه كذا وكذا، وأنه لا يفعل كذا كذا، واختاروا قنوات فضائية وقنوات يوتيوب كلها تناقش الرجل السعودي والمرأة السعودية، حتى تزهدني في زوجتي ويزهدونني فيها. والله إنها أحسن خلق الله، متوضية مصلية، ولا مأت مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم. هذا بيتي، وهذه سفينتي، وهذه بيوتكم، وهذه سفينتكم. ستغرق في قاع البحر وينتج نتاجها سمجا، أو ستكونون قادة صادقين، ماسك بالدفة، يده في يد زوجته، كل أولاده تحت جبته، اللهم ارحمهم فإني أرحمهم. هكذا سيخرج الجيل ويكون جيلا صالحا. أسأل الله أن لا يخرجكم من هذا المكان إلا وقد غفر لكم، مسح كل السيئات وأبدلها حسنات. أسأل الله بأسماء الحسنى لا يخرجكم من هذا المكان إلا وقد كتب في سمائه وعنده بيوت سعيدة طاهرة مطمئنة. أسأل الله يجعل أبناءكم بررة بين أيديكم. أسأل الله باسم الأعظم أن يصلحكم صلاحا لا يفسدون بعده، أن يصلح البنين ويصلح البنات. أسأل الله أن يحبب للبنين الصلاة، ويحبب إليهم الصف الأول، ويحبب إليهم الطهور، وأن يحبب البنات الحجاب، وأن يبغض إليهن الأسواق، وأن يرزقهن أزواجا صالحين، إن الله على كل شيء قدير. أسأل الله فإنه مجيب، أسأل الله فإنه قريب. من كان عنده ابن أو ابن غصة في الحلق، أسأل الله أن يجعله صلاحا، وأن يجعله فلاحا، وأن يرده رد خير. اللهم اجعل لساني عطرا، واجعل لساني حسنا، واجعل كلامي حسنا، وكلامهم جميعا يا رب ندخل بها منازلنا فلا يسمعون إلا حسنا، نخرج بها إلى جار فلا يسمعون إلا حسنا، نخالط بها الناس فلا يسمعون إلا حسنا. شكر الله لكم، شكر الله للمسجد، شكر الله لإمام أخي وحبيبي، شكر الله لكل من ساهم، شكر الله لكم جميعا. أعتذر على تقصيري، وصلى الله على محمد.